نمشيو لواحد الحاجة أخرى اللي هي مهمة. الاتصال مركب دالتين. أولا نبدأ بواحد النشاط بسيط. نشاط نبدأ بواحد النشاط صغير وبسيط. المهم عندنا نعتبرو الدالة f و g. هي f معرفة بسينوس x sur x pour x différent de 0. I égale 1, la fonction g de x égale à 1 lorsque x est égal à 1 à 0. Lorsque x égale à 0, on a la fonction g de x égale à 1. وعندنا f de x يساوي x على عفوا هنا x على جوج. هي la fonction f de x égale à x على جوج. والأسئلة اللي عندنا حدد جيرون f. بين أن f متصلة في النقطة صفر والجي متصلة في f دو زيرو. بين أن جيرون f متصلة في زيرو. هذا هو التمرين، هذا هو النشاط. ممكن عاوتاني تحبسوا الفيديو وتجاوبوا لهاد الأسئلة. دابا نمسح أنا الأسئلة وندير لكم، نمسح أنا هاد الشي باش ندير الحل. نحط الجي مثلا اف هنا، اف دو اكس كتساوي اكس على جوج. السؤال الاول اللي عندنا هو حدد جيرون اف. شنو هو جيرون اف؟ اولا قبل ما نكتب الحل نعطيكم واحد شويه ديال التعريف ولا كيفاش نحدد داك جيرون اف. مثلا شنو هي جيرون اف؟ مركبه. انطلاقا من التعريف عندنا مركب دالتين، يعني جي غون اف دو اكس ديال واحد العدد هي جي اف دو اكس. بلاصه اكس كنحطو فيه لا فونكسيون كامله، يعني جي غون اف. غنمشيو دابا نحددو جي غون اف. واحد جي غون اف دو اكس هي جي دو اف دو اكس اللي هي جي دو اكس سور دو. ها هي الجي هنا. نعوضو pour x différent هنا pour x différent de 0. pour x différent de 0 عندنا هادشي، يعني اش غنلقاو ديريكتومون جيرو اف يقلا إلا عوضنا x sur 2 هنا وعوضنا هنا غنلقاو سينوس دو x sur 2 على x sur 2. pour x égale à 1 pour x égale à 0 عندنا جيرون اف غتساوي واحد. علاش؟ لأنها كونستونت. عندنا كونستونت يعني غتبقى كونستونت. صافي عندنا دابا هذا هو الحل ديال السؤال الأول. نمشيو للسؤال الثاني. السؤال الثاني اش تيقول؟ بين ان اف متصلة في النقطة جوج، بين ان اف متصلة في النقطة زيرو والجي متصلة في النقطة اف دو زيرو. نتبداو اولا نديرو الاتصال ديال اف. عندنا لا ليميت، نطبقو التعريف. لا ليميت ديال اف دو اكس lorsque x tend vers 0 égale la limite de x sur 2 x tend vers 0. إلا عوضنا صفر على جوج اللي هي صفر كتساوي او ميم طو. خصنا نحسبو الصورة ديال زيرو هنا. إلا حسبناها نلقاو اف دو زيرو 0 sur 2 غنلقاو 0، يعني تتساوي f دو 0. ومنه f متصلة في النقطة x0 تساوي 0، متصلة في النقطة 0. لقينا أن f متصلة في النقطة 0. دابا نمشيو للجي واش متصلة في f دو 0. عندنا f دو 0 هي f دو 0 شحال؟ عندنا f دو 0 يساوي 0. إلا طبقنا التعريف طونفير f دو 0 x طونفير f دو 0 f دو 0 هو 0. ممكن نعوضو هنا بزيرو. f دو x باردون g دو x كتساوي ليميت
ديال x tend vers 1 pardon f tend vers 0 du sinus de x على x تساوي 1. هذه اعتيادية. الليميت ديال sinus de x على x فاش تيقول x إلى 0 ديما تتعطينا 1. وبالتالي جي متصلة في 0 باردون في اف دو 0 في الصورة ديال داك في الصورة ديال 0. دابا نمشيو عاوتاني للسؤال الثالث لنبين أن الجيرون اف متصلة في النقطة 0. لنبين أن الجيرون اف متصلة في النقطة 0. عندنا الجيرون اف حسب السؤال الأول. لقينا الجيرون اف كتكتب على هذا الشكل. نمسح دابا هذا الشيء. عندنا جيرون اف دو اكس كتساوي sinus de x sur 2 على x sur 2 pour x différent de 0. Pour x égale à 0 عندنا pour x égale à 1 à 0 pardon pour x égale à 0 عندنا جيرون f égale à 1. دابا ندرسو الاتصال في النقطة 0. نطبقو التعريف 0 f de x كتساوي عفوا هنا جيرون x كتساوي لا ليميت دو سينوس دو x sur 2 على x sur 2 lorsque x tend vers 0 تساوي شحال تساوي. ما عندناش هاد الفورم في الاعتيادية. يعني اش غنديرو؟ خصنا نديرو واحد شونجمون دو فاريابل باش نحيدو هاد 2. غنديرو x واحد غراند x كتساوي x sur 2. فاش x غراند فاش x صغيرة كتمشي للزيرو حتى x كبيرة اش غتمشي فين غتمشي؟ تمشي للزيرو. يعني اش غنلقاو sinus de x sur x grand x lorsque grand x tend vers 0 ça nous donne 1 غتمشي لنا لواحد اللي هي f de gérant f de 0. شحال هي gérant f de 0؟ ها هي gérant f de 0 هي اللي هنا كتساوي 1 كتساوي لنا 1. وبالتالي gérant f متصلة في وبالتالي gérant f متصلة في f2 متصلة في 0. لقينا أنها متصلة في النقطة 0. دابا غنعطيكم خاصية ولا تعريف ديال هاد الشيء اللي درنا. لتكون f دالة معرفة على المجال I و x0 عنصرا من x I. لتكون f دالة معرفة على I و x0 من I و x0 من I ولتكن G دالة معرفة على G. ولتكن G دالة معرفة على G وخص هاد الشرط يكون ضروري f de I خص يكون و f de I inclus dans G. خص يكون f de I صور ديال داك العدد يكون هنا. علاش؟ عندنا جيرون f de x كتساوي جيرون f de x. باش نعوضو الدخل ديال الجي خص تكون الجي معرفة بداك العدد. ما يمكنش نحسبو شي عدد الصورة ديال شي عدد شي عدد مثلا نحطو هنا شي عدد الجي ما معرفاش بداك العدد. يعني اش تنديرو هنا كنجيو نحسب فاش نبغيو نحسبو مثلا f de x
فاش نبغيو نحسبو جي دو واحد العدد خص تكون بعدا اف معرفه في داك العدد. هذاك الشيء علاش خدينا هنا اف دو اي انكلو دون جي، يعني داخل جي. هذا هو الشرط اللي خصنا نردو ليه البال. هذا هو الشرط اللي خصنا نردو ليه البال تما. دابا عندنا اذا كانت اف متصله في اكس 0 والجي متصله في اكس في اذا كانت اف متصله في اكس 0 و جي متصله في جي اف دو اكس 0 فإن جي غون اف متصلة في اكس 0 النقطة اكس 0. هذا هو التعريف ولا الخاصية اللي عندنا بالنسبة لدالتين مركبتين. خاصية هنا ممكن نكتبو هنا خاصية، هذه هي الخاصية. دابا نمشيو لحاجة أخرى بتعبير آخر، نكتب لكم هادشي بتعبير آخر باش تفهموه مزيان. مثلا نقول أن واحد الدالة مركبة متصلة في واحد النقطة مثلا اكس 0 بتعبير آخر. اف فاش تكون اف متصلة في اكس 0 و جي متصلة في اف دو اكس 0. هذا امبليك يستلزم أن جي غون اف متصلة في النقطة اكس 0، فإن الجي غون اف متصلة في النقطة اكس 0. أو مثلا لتكون اف دالة معرفة على المجال اي والجي متصلة على المجال جي. دابا درنا على النقطة، نعطيكم في مثلا في مجال يعني مجموعة من النقاط لتكون اف دالة متصلة على اي والجي متصلة على اف دو اي متصلة على المجال اف دو اي و اف دو اي انكلو ضمن جي. يعني يكون عندنا هذا الشرط عاوتاني اف دو اي داخل جي، فإن اف دالة متصلة على اي والجي متصلة على اف دو اي و اف دو اي انكلو دون جي. نقول أن جي غون اف متصلة على اي، متصلة على هذا المجال اي. هذا هو التعريف عاوتاني على المجال. مثلا نمشيو دابا للتمرين تطبيقي. شي تمرين تطبيقي مثلا تمرين تطبيقي تاتا